السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أبدأ بالسؤال الأول من طرف الأخ عبدو، يقول: ليس من الضروري شهادة بكالوريا. أخي الكريم، إذا كان قصدك عن شهادة بكالوريا التي تطلب في التقديم على القرعة العشوائية الأمريكية، هنا أؤكد لك في حالة أنه هذا المقدم على القرعة الأمريكية مثلا نفرض لديه شهادة مهنية مقبولة، خبرة سنتان في ال5 سنوات الأخيرة، هنا ممكن أن نقول ليس من الضروري شهادة بكالوريا يتوفر عليها المقدم على القرعة العشوائية الأمريكية. هذا في حالة أننا نجد بأنه لديه شهادة مهنية مقبولة بالطبع توازي شهادة بكالوريا. هنا بالطبع ممكن أننا نقول ليس من الضروري شهادة بكالوريا. أما في حالة أن المقدم على القرعة الأمريكية ليس لديه مثلا شهادة مهنية مقبولة، خبرة سنتان في ال5 سنوات الأخيرة، بالطبع هذا لازم أن نجد معه ومن الضروري ومحتم ومؤكد أن يتوفر على شهادة بكالوريا باستحقاق، أي ناجح فيها 100%. إذن الأخ عبدو، هذا للتصحيح ولتصحيح المعلومة بالطبع، لكي تكون يعني على بينة من أمرك، ولكي تعرف بأن قانون الهجرة الأمريكي عن طريق القرعة هناك ضوابط، هناك قانون صارم. ولازم على هذا المقدم على القرعة الأمريكية أن تتوفر فيه الشروط. في حالة شهادة بكالوريا لديه يعني باستحقاق، لا ننظر إلى شهادة مهنية خبرة سنتين في ال5 سنوات الأخيرة. أما في حالة أنه ليس لديه شهادة مهنية خبرة سنتين في ال5 سنوات الأخيرة، فمؤكد ولازم أن يتوفر على شهادة بكالوريا. أتمنى أن يكون الجواب واضح. ولا ننسى نقطة مهمة أخي الكريم، نفرض بأنه ليس لديه شهادة بكالوريا أو ليس مثلا معه شهادة مهنية مقبولة، فممكن أننا نجد معه شهادة بكالوريا حرة. بكالوريا حرة أي أنه مثلا لم يجتاز البكالوريا باستحقاق، واضطر ما بعد يعني السقوط أو عدم النجاح في البكالوريا إلى اجتياز بكالوريا حرة. هذا ممكن أنه يتحصل على فيزا القرى الأمريكية، شرط أن نجده بأنه قد درس 12 سنة، وبالطبع 12 سنة تخول له. في حالة أنه عدم النجاح في بكالوريا واجتاز يعني بكالوريا حرة ونجح فيها، أن يتحصل على الفيزا، شرط أن نجده قد درس 12 سنة، ليس مثلا أنه قد درس 4 سنوات أو مثلا 3 سنوات كدراسة محسوبة، بل لازم أن نجده قد درس 12 سنة كفصول توضح لنا بأنه هذا الشخص درس 12 سنة ومثلا لم يجتاز بكالوريا. هنا يحق له أن يقوم باجتياز بكالوريا حرة. عند حصوله عليها ممكن أنه يتحصل على فيزا. هذا للتصحيح أخي الكريم، أتمنى أن يكون الجواب واضح. انتقل إلى سؤال آخر من طرف آخر، يقول: السلام، أنا رقمي طلع في نشرة 8 ولا زلت لم أتوصل بالموعد والمقابلة. إن شاء الله خير أخي الكريم، لا تقلق، ممكن أنك سوف تتوصل برسالة الموعد والمقابلة عما قريب. ولا بأس أن توضح لنا جنسيتك، من أي بلد أنت، والكاس نمبر الذي يخصك،
وإن شاء الله ممكن أنني سوف أهتم بسؤالك من جديد وأجيبك في البرنامج المقبل. ليس هناك من مشكل أخي. إذن الأخ الكريم، ممكن أن توضح لنا جنسيتك، من أي بلد أنت، والكاس نمبر الذي يخصك، وسوف أجيبك في البرنامج المقبل. إذن لكي تطمئن أخي، لا زال الوقت أمامنا، يعني أسابيع قليلة، وسبق أنني وضحت بأن الفرصة لا زالت مواسية. وبالطبع كل من هو رقمه صدر في النشرة الشهرية، في حالة أن هناك تأخير أخي الكريم، اشتغل على إرسال استفسار إلى مركز كسسي، لأنه الوقت بدأ يداهمنا. هذا لكي تلحق بالركب السابق الذين توصلوا برسالة الموعد والمقابلة، وبالطبع صدرت أرقامهم في النشرة الشهرية. إذن اشتغل على هذا الإجراء أخي، لكي تتمم إن شاء الله إجراءاتك في أحسن الظروف والأحوال في أقرب وقت ممكن أخي، وبالتوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ آدم، يقول: هل هناك ولايات تقصر المدة في لم الشمل العائلي بالنسبة للإخوة في أمريكا؟ وشكرا. العفو الأخ آدم، بالنسبة للمدة المحددة التي تتعلق بلم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، هي مدة محددة على الكل أخي الكريم، ولكن نؤكد لك بأن هناك بعض البلدان المدة التي تتعلق بلم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة لا تأخذ 14 سنة كحد أقصى، بل تقتصر على مدة أقل من هذه المدة. ولكن هنا نؤكد على بعض البلدان، وسبق أنني وضحت هذا عبر برامج، وبالطبع ممكن أن تقوم يعني بالعودة إلى هذه البرامج، وسوف تستفيد أكثر وأكثر أخي الكريم. إذن هنا نؤكد من جديد، بالنسبة للمدة المحددة على مستوى العالم للم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، إلى شمل الإخوة، فالمدة دائما تقتصر على 14 سنة كأقصى حد. وهناك بعض البلدان محسوبة المدة تقتصر على أقل من 14 سنة كأقصى حد. وأتمنى أن يكون الجواب واضح. ولا بأس الأخ آدم أن توضح لنا جنسيتك، من أي بلد أنت، وفي حالة أنه مقدم لك على لم الشمل ممكن أن توضح لنا تاريخ التقديم والولاية، أي اسم الولاية التي تم فيها التقديم، وهل أنتم مكلفو محامي هجرة للاشتغال على الملف. وبالتوفيق. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخت رابعة، تقول: السلام عليكم أخي. وعليكم السلام. تقول: حفظكم الله ورعاك، أريد أن أسألك، هل الذي فيه الكحة، وبالطبع هذه الكحة اتضحت في الأشعة، أي أشعة الصدر، هل ممكن أنها تشكل مشكل يوم الموعد والمقابلة؟ إذن هنا الأخت رابعة بالطبع لديها مقابلة بالسفارة الأمريكية، وكذلك لديها تساؤل، استنتج بأنها لديها قلق وحيرة فيما يتعلق في حالة أن هذا المعني، وهي المعنية بالمقابلة، اتضح يعني في أشعة الصدر الكحة، ربما هي مريضة لديها حساسية أو إلى غير ذلك. إذن هنا المرض الذي ممكن أن يشكل عليكم مشكل، في حالة وجدنا بأن هذه الكحة مصدرها مرض السل مثلا، هنا ممكن أن تشكل مشكل. أما في حالة أن هذه الكحة هي كحة عادية بسبب حساسية أو هذا لن يشكل عليكم مشكلا بتاتا، ممكن أنكم تحصلوا على الفيزا بدون مشكل. إذن نجدد يعني الجواب من جديد لكي تطمئنوا. الأخت رابعة، في حالة أن هذه الكحة مصدرها فقط حساسية واتضحت في أشعة الصدر، فلن تشكل عليكم مشكل. المشكل في حالة أننا وجدنا بأن هذه الكحة سببها مرض السل، وكما يعلم
الإخوة والأخوات بأن هناك أمراض ممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة في حالة وجدنا المعني بالمقابلة أو بالهجرة إلى الولايات المتحدة يحمل مرضا ممنوع من ضمن الأمراض الممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة. بالطبع هنا نؤكد سوف لن يتحصل على الفيزا، وهذا يشتغل عليه من طرف السفارة الأمريكية وهو ساري المفعول. وبالطبع هذا بشهادة الأشعة التي قام بها كأشعة للصدر وكذلك التحاليل سوف تبين هذا، وهذا كذلك نؤكد عليه بشهادة الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية. إذا الأخت رابعة ممكن أن توضحي لنا جنسيتك، من أي بلد أنت، وكذلك توضحي لنا نوع التأشيرة التي أنت مقدمة عليها، وإن شاء الله سوف أجيبك في البرنامج المقبل وبالتوفيق، ونتمنى لك أن تتحصلي على الفيزا في أقرب وقت ممكن. وفي حالة أنك تحصلت عليها فلا بأس أن تشاركينا البشرى، متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. انتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ أحمد، يقول: يعطيك العافية أستاذ جلال وأنت كذلك. يقول: بس ممكن نعرف المبلغ المطلوب في كشف الحساب البنكي؟ إذا الأخ الكريم، في حالة أنك أنت منفرد ومقدم على القرعة الأمريكية فممكن أنك تكشف حساب بنكي قدره $2000. هذا يكفي بالنسبة لك أنت كشخص منفرد. أما في حالة أنك متزوج فهنا سوف نضرب يعني هذا المبلغ أو هذا الكشف الحساب البنكي على الأفراد. مثلا فردان هنا عليك كشف $4000 في حالة أنك أنت وزوجتك فقط. في حالة أنه لديك أطفال، طفلان أو طفل، دائما نزيد $2000 أخرى أخي الكريم. في حالة مثلا أنتم 3 أفراد فهنا ممكن أن تكشف $6000. هذا يكفي، وسبق أنني وضحت هذا عبر القناة. ممكن أنك إذا عدت لهذا البرنامج سوف تستفيد أكثر وأكثر. بالطبع هذا المبلغ الذي سوف تكشفه عن طريق إثبات سوف تستلمه من البنك التي أنت قد أودعت مالك عنده، وهذا الإثبات سوف ترفقه معك مع ملفك يوم الموعد والمقابلة. وبالطبع ضابط الهجرة سوف يطلع على هذا الإثبات الذي يتعلق بالكشف حساب البنكي الذي يخصك، وإن شاء الله أمورك تمر تمام، ليس هناك من مشكل. إذا هنا قربت لك أخي الكريم المبلغ بالضبط، وممكن أمورك تمر مرور الكرام. وعلى حسب ما استنتجت ربما أنت من الإخوة من مصر. أتمنى لك التوفيق أخي، وفي حالة أنه لديك استفسار آخر فمرحبا بك. ولا تنسى أخي بأن هذا الحساب البنكي ممكن أنك تكشفه يعني كعملة. بالطبع تطلب من البنك أن يقوم بإعطائك يعني كشف حساب بنكي بالدولار الأمريكي، ليس هناك من مشكل، وإن شاء الله أمورك تمر مرور الكرام. انتقل إلى سؤال آخر من طرف أخت تقول: لم شمل زوجة من طرف الزوج، حامل للجنسية الأمريكية، كم المدة المستغرقة؟ تقول: صار لي مقدم لي منذ 3 أشهر، متى ممكن أن يبعثوا لي أعمل المقابلة؟ تقريبا أنا جنسية سورية، مقدمة عن طريق محامي هجرة. إذا هنا الأخت الكريمة ممكن أن توضح لنا الولاية التي تم فيها التقديم، أي اسم الولاية، وكذلك بالنسبة النقاط التي قمت بوضعها في السؤال اتضح لي بأنه مقدم لكم منذ 3 أشهر. إذا أنتم لازلتم في البداية الأخت الكريمة، لا زال الوقت طويل بعض الشيء، ولكن الوقت قد يقتصر على 2 سنين، ممكن 2 ونصف كأقصى حد. ومحامي الهجرة
الذي قمتم بتكليفه بالسهر على ملفكم إن شاء الله سوف يوضح لكم مسار الملف مستقبلا، ولا داعي للقلق. بالطبع ملفكم ممكن أنه لا زال في المرحلة المبدئية، أي لدى مركز الهجرة والمواطنة USS، وإن شاء الله هناك مرحلة الثانية تتبع المرحلة الأولى، والمرحلة الثانية بالطبع هناك إجراءات تتبع إلى أن نصل إلى جاهزية الملف، ثم يتم إرساله بالطبع إلى السفارة الأمريكية في بلدكم الأم لأجل إتمام إجراءات التحصل على الفيزا. ولا بأس الأخت الكريمة، هل أنت لا زلتم يعني بسوريا أم أنك خارج سوريا؟ وإن شاء الله سوف أجيبك في البرنامج المقبل، ليس هناك من مشكل، وبالتوفيق، ونتمنى لك مسار موفق بإذن الله. ننتقل إلى السؤال الآخر من طرف الأخ محمد، يقول: السلام عليكم أستاذ. وعليكم السلام. المرحلة الثالثة تحديد موعد السفارة قديش بتاخذ وقت؟ إذا الأخ محمد لازم أن توضح لي نوع التأشيرة التي أنت مقدم عليها بالطبع، لأن فئات أو أنواع فيزا هجرة أو لغير الهجرة تختلف المدة بينهم. وبالطبع هنا إذا أخذنا فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة مثلا لم شمل عائلي، بالطبع الفئات التي تتعلق بهذا النوع تختلف المدة ما بين نوع ونوع آخر. أخي، إذا وضحت نوع التأشيرة التي أنت مقدم عليها سوف نوضح لك إن شاء الله المرحلة الثالثة متى ممكن أنكم تصلوا لها، لأن هناك مرحلتان تتم بالولايات المتحدة الأمريكية في حالة أنكم مقدمون سواء على لم شمل الأزواج أو لم شمل الإخوة، لم شمل الوالدين، لم شمل الأبناء. إذا في حالة أنكم وضحتوا نوع الفيزا سوف إن شاء الله أجيبكم في البرنامج المقبل، ليس هناك من مشكل، وبالتوفيق. ننتقل إلى سؤال آخر من طرف أخ أو أخت، تقول أو يقول: بعدما يتم إرسال الملف إلى أنفاسي بالطبع وكل شيء على ما يرام، أي الأوراق مكتملة وتم دفع الرسوم لم الشمل، كم الفترة حتى يتم تحديد المقابلة في السفارة الأمريكية بجيبوتي؟ إذا بالنسبة للأخ أو الأخت الطارحون لهذا السؤال، لازم أن توضحوا لنا نوع التأشيرة التي أنتم مقدمون عليها. وضحتم فقط بأنها فيزا لم الشمل، ولكن لم توضح لنا الفئة، هل هي لم شمل الأزواج، إخوة، والدين، أبناء؟ وإن شاء الله سوف أجيبكم في البرنامج المقبل هذا في حالة أنكم وضحتوا لنا الفئة أو نوع الفيزا التي أنتم مقدمون عليها، هل هي لم شمل الأزواج أم لم شمل الإخوة أم والدين أم أزواج؟ وإن شاء الله سوف أجيبكم في البرنامج المقبل. انتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخت فاطمة الزهراء، تقول: السلام عليكم أخي كمال، اسمي جلال ليس كمال للتصحيح. أتمنى أن تجيبني على هذا السؤال. أنا السيد الذي ملأ استمارة الدائس 260 وقام بخطأ في الإيميل، مع حسن الحظ أنه قام بإدخال إيميل الخاص به. هل هذا سوف يؤثر علي أم ماذا؟ أتمنى أن ترى سؤالي وتجيبني لأني في حيرة. إذا الأخت فاطمة الزهراء يخلو لازم أن توضحوا لنا يعني نوع التأشيرة التي أنتم مقدمون عليها، وبالطبع لازم أن توضحوا السؤال أكثر وأكثر، لأنه بعض النقاط هي مفهومة وبعض النقاط هي غير مفهومة وغير واضحة. في حالة أنكم وضحتوا يعني السؤال أكثر وأكثر 100% سوف أجيبكم 100% في البرنامج المقبل، ليس هناك من مشكل، وبالتوفيق الأخت فاطمة الزهراء، ومرحبا بك. ننتقل إلى سؤال آخر من طرف آخر، يقول: ما هو الرقم الذي وصل له في سفارة أمريكا بمدينة الدار البيضاء؟ إذا هنا للإجابة عن سؤالك، إذا كان قصدك عن القرعة العشوائية الأمريكية، فالكاس نمبر الذي هو حاليا يشتغل عليه لدى يعني السفارة الأمريكية لاستقبال الفائزين بالقرعة، هنا نؤكد كل من هو رقمه 70,000 أو أقل من 70,000 من المغرب،
فهو إن شاء الله معني بالتوصل برسالة موعد والمقابلة، وهنا نؤكد على كل من هو رقمه 70,000 أو أقل من 70,000 للتأكيد وتقريبكم من الصورة أكثر وأكثر. فالرقم الذي وصلت له السفارة الأمريكية لأجل استقبال الفائزون من المغرب، فالرقم هو قريب من الأرقام التي وضحناها لكم، 70,000 وأقل من 70,000، ولا يمكننا أن نؤكد لكم على الرقم الذي وصلت له القنصلية الأمريكية بمدينة الدار البيضاء فيما يتعلق برقم بالضبط. فقط وضحنا لكم الأرقام التي هي قريبة من الأرقام التي صدرت في النشرة التي قمت بتنزيلها قبل أيام، النشرة التي صدرت فيها أرقام الفائزين الذين هم يعنيهم التوصل برسالة الموعد والمقابلة مستقبلا. إذن هنا الأخ الكريم كتقريب فقط، كل من رقمه أقل من 70,000 أو 70,000 فهؤلاء بالطبع معنيون بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة، ولا يمكننا أن نجزم بالضبط الرقم الذي وصلت له السفارة الأمريكية في ما يتعلق باستقبال المواعيد والمقابلات التي تخص فائزو الديفي 24. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. أكتفي بهذا القدر من الأسئلة، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لنصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل من الهجر والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق عبر القناة عبر برنامج المعروف برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر لكل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.